السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه خلود شاف. اليوم ان شاء الله غادي نديرو البسطيله بلي فخوي دماغ نتاع الحوت يعني. فكتجي على هذا الشكل هذا. انا زينتها بجوج اشكال غير باش نعطيكم فكره كيفاش تزينوا. نتوما كتقدروا تزينوا كما بغيتوا. وهنايا غادي نفوتوا باش نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجو واحد البواغو او لابورو مقطع على هذه الطريقه، فلفله خضراء مقطعه مربعات صغار، حمراء مقطعه مربعات صغار، زيتون ايفيلي والكروفيت هنايا ولا الكروفيت باش غادي نزينو. وعندنا الفيلي نتاع الحوت هنا النوع الكولا. وبالنسبه لي فخوي دماغ هنايا عندي الكالامار ليمول والكروفيت كاع مخلطين او لا بوزروق مخلطين 500 غرام. وهنا الشامبينيون مقطعين مرصيات صغار، قزبر ومعدنوس، وواحد الراس نتاع الثومه. عندي الحامض المصير وحامضه خضراء. عندي الملحه، الخرقوم، الكمون. هنا عندي الفلفله الحمراء البارده والابزار. عندي الزبده باش غادي نقلي داك الحوت. عندي الهريسه، وهنايا الطماطم المركزه. وعندي الشامبينيون نوار ولا الفطر الاسود. الفطر الاسود هو نوع من الفطر الاسيوي. ونحتاجو الفرomاج غابي والفيرميسيل او الشعريه الصينيه. هنا غادي نفوتو باش نديرو الزبده وهنايا قبل نسيت ما قلت لكمش انايا هنا الورقه البسطيله انا شريتها، تقدروا تصاوبوها في الدار. انا شريت هاد النوعيه هادي، كتجي زينه حتى هي كتصلح في البسطيله. ولا تقدروا ديروا الورقه نتاع اللي كنديروا بها البقلاوه، سميتها لاباط فيلو. هنا غادي ندير شويه الزبده في المقله وغادي ندير فيها هذوك لي فخوي دماغ باش يتقلاو لي شويه. ما حاولوا انكم ما تقليوهمش بزاف لان سينو غادي يكون الكلامار قاصح. وهنا في مقله اخرى غادي ندير هذيك الخضره باش تقلى لي. درت البواغو مع الفلفله، انواع الفلفله تقدروا ديروا حتى الفلفله الصفراء ماشي مشكل. وغادي تخليوهم يتقلاو. وهنا غادي نجيب طحانه وغادي ندير فيها القزبر ومعدنوس وداك الثوم. غادي نزيد عليها الهريسه اختياريه، الا ما بغيتوش ديروها ماشي مشكل. هنايا غادي نزيد عليها واحد الحكه نتاع المطيشه اولا مركز طماطم، حكه كامله. هنا انا غادي ندير جوج بسطيلات، يعني هادشي علاش درت انا المقادير ضاعفت المقادير. نتوما كتقدروا ديروا غير على حسابكم. هنا غادي ندير هاد السيترون المصير اولا الحامض المصير، غادي نقطع وحده كامله. عصير الحامض ناخذ غير العصير ديالها، نحيدو الحبيبات ونديرو غير العصير. ونزيدو العطريه على هادشي كله. وغادي نطحنوا هاد العناصر كاملين. صافي من بعد ما كنطحنهم غادي نبقى في كل مقله دايره فيها هذا نزيد فيها دايره فيها هاد الخضره او الحوت، غادي نبقى نزيد فيها معلقه كبيره نتاع هاد الخليط هذا ونكمل لهم الطياب. هنا غادي نزيد الزيتون على الخضره. الكلامار انا حيدت اولا لي فخوي دماغ انا حيدتهم صايي تقلاو لي ونشفوهم هذاك الماء. هنا غادي نجيب واحد الطبسيل كبير اللي غادي نبقى ندير فيه الحاجه اللي طيبتها نحطها في داك الطبسيل اولا داك اناء، اي اناء عندكم. هنا غادي نبدي كنقلي في لي فيلي تاع الحوت. انا شريتهم هكا مولودين، كتقدروا تشريهم كونجلي، تقدروا تشريوهم طريين. وكنبقى كنقلب فيهم، كندير الملح. وبالنسبه لديك الخضره كنزيد لها الشامبينيون اولا الفطر مقطع طروفات صغار، وكنزيد عليه دائما معلقه نتاع ما حدي كنزيد في هذوك المقادير، وانا كنزيد حتى في ديك لاصوص.
وبالنسبه للحوت انا درت له حتى هو داك لاصوص. هنا غادي نمشي نقطع لي شامبينيون نوار ولا الفطر الاسود. هذا اختياري، الا كان موجود تقدروا ديروه، ما كانش موجود ماشي مشكل، تقدروا تستغناو عليه. وكنبقى كنقلب داك الحوت حتى كيطيب. من بعد ما كيدخلوا الطيب كنبدي نفتت فيه باش هذاك القوام يدخل فيه مزيان. وانا مراقبه دائما المقالي بجوج وكنحرك. هنا نقطع الشامبينيون نوار ولا الفطر الاسود وغادي نزيدو لديك الخضره. صافي هذا غادي نخويه ونخليه في واحد الاناء بوحدو، يعني ما نخلطوش مع داك العناصر اللي درتهم في الاول. هنا انا جبت الشعريه وكنقطع فيها، بعد ما درتها في الماء السخون ونشفتها قطعتها بالمقص وغادي نديرها في هذيك المقله اللي طيبت فيها الحوت باش يدخل فيها يدخل فيها داك لاصوص نتاع الحوت. وهنا زدت عليها معلقه من داك الخليط اللي قلت لكم. هنا الخضره طابت عندي فدرتها مع العناصر اللي كانوا عندي في الاول. وهنا فرقت، جاتني الشعريه بزاف فرقتها على جوج مقالي باش كاع تشرب لي هذيك العطريه اللي كتكون في المقالي. كنخليها هي التاليه وكنديرها في المقالي باش تشرب لي ديك العطريه. ومن بعد كنزيدها على الخليط اللي درتو الاول. هنا خلطت كاع العناصر ابار هذاك الفيلي البيض اولا نتاع الحوت، هذاك الحوت البيض اللي كان مربع، هذاك اللي راني مخلياته في اناء بوحدو. صافي وكنبدي كنحرك الخليط كامل بيديا. هنا ضروري تستعملوا يديكم باش تحركوا الخليط مزيان. وها هو الخليط اللي كنت خليته كما قلت لكم، الحوت البيض اللي غادي نديرو من الفوق. هنا الفرماج غابي ولا الفرماج الحمر محكوك. وغادي نجيب انا هنا الزيت والزبده، خلطت الزيت والزبده في زلافه وبهم اللي غادي ندهن هاد الورق اولا ورقه البسطيله. انا كنت ديجا دهنتهم شويه وغادي نبدي كنسدفهم على هذا الشكل هذا. غادي نخلي لكم الصور هما يوضحوا لكم الطريقه. ودائما نديرو حبه في القاعده باش ما يهبطناش هذاك الخليط. هنا كما قلت لكم انا غادي نديرو لي جوج بسطيلات. وغادي ندير داك الحوت البيض من الفوق. ونزيد عليها الفرماج البيض من الفوق. طبعا هذه طريقتي انا في البسطيله وكل واحد كيديرها كما بغى، ولكن صدقوني كتجي رائعه في المذاق. صافي وغادي نبدي كنطوي في الجناب نتاع البسطيله وانا كندهنهم بالزبده والزيت. هنا غندهن غير بالزبده والزيت حتى التالي. وغادي ندير صفر البيض اولا بيضه كامله نلصق غير بالزبده والزيت في الاول. وصدقوني كيلصقوا ما تحتاجوش صفر البيض اولا بيضه. هنا انا غادي ندهنها بالبيض من الفوق غير باش تحمر لي شويه. صافي هنا كنبدي كندهن في الورقه وباش غادي نبدي كنجمع في ديك البسطيله. ودائما وانتم كدهنوا. هنا انا ما ننصحكمش انكم ديروا الزبده لان ملي كتدخلوها الفران فكتحرق وكتطلق دخان الدخان في الفران. فخلطوها دائما بزيت الزيتون اولا بالزيت عادي ديالي ما عندوش زيت الزيتون. وكتقدروا تستغناو على الزبده كاع وديروا غير الزيت ماشي مشكل. غير واش هي ملي كتكون الورقه البسطيله مشريه على هذا الشكل هذا فضروري ما ديروا لها الزبده باش كتجي مقرمشه، لان النوع نتاع الورقه البسطيله ماشي زين.
الا كتكونوا خادمينها في الدار فمن الاحسن ديروا غير الزيت. صافي كنجمع البسطيله ديالي على هذا الشكل هذا وكندهن من الفوق دائما. هنا انا باغيه ندير لها ورده من الفوق، هذا غير تزيين، تقدروا تخليوها كما هي. انا قررت ان ندير لها هاد الطريقه تاع التزيين من الفوق، اختياريه ماشي مشكل، تقدروا تستغناو عليها. نجيب مورسو اخر تاع الورقه البسطيله اللي غادي ندير به بحال واحد الشريط في الوسط. من بعد غادي نجيبو بيضه به باش غادي نلصقوا هاد الورده هادي، ما تخموش، ما غاديش تحيد نهائيا، ما غاديش تحرك. هنا كنستعن بالزبده حتى كنقادها مزيان، ومن بعد كندير البيض. هنا درت انا واحد الكيردون في الوسط باش ما تحركليش، كنثبتها في الوسط وصافي. هنا جبت بيضه اللي غادي نضربها ونبدي كندهن بها هاد البسطيله من الفوق. هنايا البيض كيساعدنا باش ديك الورده تلصق، او ميم طون باش يحمر لنا الوجه نتاع البسطيله من الفوق. صافي من بعد ما دهناها غادي ندخلوها للفران، ومن بعد ما كطيب كتجي على هذا الشكل هذا. انا الورده بدات كتحمر لي هي الاولى، فاضطريت انني ندير لها الالومنيوم من الفوق باش يتحمروا لي الجوانب الاخرين. صافي ومن بعد كنهزها بالاستعانه بجوج نتاع المعالق نتاع الخشب ولا نتاع الحديد، وكتهزوها ديروها في الطبسي اللي غتقدموها فيه. وهنا انا خديت كما قلت لكم طوماط سوريز والسيترون باش غادي نزين، والكروفيت نتوما كتزينوا بالطريقه اللي بغيتو. انا هنا غادي نزينها بهذه الطريقه، ولكن كل واحد كيزين كما بغى. كتقدروا تخليوها غير هكاك عاديه بلا ما ديروا حتى شي حاجه، وكما كتقدروا تزينوها داكشي اللي موجود عندكم. الا ما كانش الكروفيت كتقدروا ديروا غير هادشي اللي انا درت. انا زينتها بعده طرق غير باش نوريكم الطرق اللي وريتكم في الاول. وهنايا في هذا التالي كتقدروا تستغناو على الكروفيت وديروها غير هكا. فنتمنى ان شاء الله تعجبكم. هنا ما بقى لي غير نقول لكم بقاو اوفياء لقناتي باش توصلوا دائما بالجديد. ما تنساوش تعملوا لايك واشتراك، والى فيديو اخر ان شاء الله.